كيفكم؟ اليوم رايحين انا ورام المامي لنعمل shopping رمضان، واخواتي لوحدهم بالبيت. هنا عم تحطي. فيني اخده؟ شو؟ ما بدي اخذ كل واحد، انا واخواتي وحدين. حلوين. نقي يلا. Okay. نقي شي لزوزو هيك يكون صبياني، هيدي حلوة هي لزوزو. زرقاء، في اخضر. شو حلوين. لون. بس كبار. حلوين. Wow، ready. هيدا سوق العطارين كتير حلو بشهي. أيوة. هيدا البونبون عمره 1500 سنة بس أنا بحبه. جينا على اللحومات، كل شي موجود. شوفوا لي شوفوا لي هلا هيدا كيف في تحت منه هيك، رهيب رهيب. واسماك. وهون اللحمة، شوفوا السودا ما شاء الله. هون الكبيس. من أي بننقي يا لينا؟ غرامي ما شاء الله، كل شي بشهي. نقوا واستحلوا يا جماعة، ببلاش، نقوا واستحلوا. هون الخضرة، شوفوا الفريز، أول مرة بشوف إلها عود. وهون ال shopping بقى. هيدا المحل ما شاء الله بغمى قدامه. مبسوطة بال shopping رينا؟ كثير، واهم شيء لاني بلا اخواتي. ما انسسك انت المهم بلا اخواتي. وهون يا guys جينا على محل الالعاب حتى ناخذ العاب الي ولاخواتي اللي لوحدهم بالبيت. واول شي شوفوا العاب واستحلوا يا guys، شوفوا العاب واستحلوا. انا اخترت هاللعبة بس امي ما خلتني، الله اعلم ليش. شوفوا شوفوا يا قرا شوفوا. وهون جينا على قسم الصبيان، العاب الصبيان، حتى ناخذ لعبة لزوزو وعلي. لقينا لعبة لعلي بتناسبه، بس زوزو ما شاء الله ما في لعبة. Guys هي اللعبة امي كانت تلعب فيها هي وصغيرة من 2000 سنة، كان بدي اخذ هي بس طلع ما إلها فايدة. على ايه مامي؟ تجيبي لي هول الثلاثة؟ نعم. هول الثلاثة كثير حبيتهم. بدك تاكلي ثلاثة قلب جاتو؟ روحي من خالتي بسرعة. Guys. شي بشهي والله. شوفوا. Guys حتى في بوظة. بوظة ايه، بس ما بيسوى البوظة. تخيلي بهالبرد اليوم ثلج منه طبيعي. رينا جعتي؟ شوفي رينا قد ما جعت عم تاكل حلو ومالح مع بعضه، يا بجعانة. بتعرفي شو جبت لك؟ لمين هي؟ زوزو لمين هي؟ زوزو لمين هي؟ لك هسه ما عبيناها عصير زوزو. حوي؟ لمين هيدي؟ علي؟ هلا لك زرقاء حلوة؟ هلا تعالى علي، لك شو جبت لك؟ لعبة. شو هاي؟ تعالى هي. هيدي كنت العب فيها انا وصغيرة، نسيت شو اسمها؟ شو اسمها هيدي؟ Game، هيدي game اسمها. يا بحب ال game. جبناها فوانيس. انا ما يعني خليني اشوفها. زوزو شو عم تعمل؟ عم تلعب باللعبة؟ حوين؟ بابا يسلم. ايه؟ بابا. معجون؟ معجون معجون. طبعا جيت لقيتهم ميتين من الجوع، فدبرت هيك أكلة سريعة من البيت من الموجود، لحمة مفرومة مع الخضرة الموجودة عندي، قطعتهم حطيت لهم زيت وبهارات وملح، وقليت بطاطا راس عصفور حطيتهم على جنب، وقليت هيدي اللحمة مع الخضرة، وبعدين حطيتهم فوق بعضهم. وشوي غليتهم على النار، يعني دقيقتين بس مش أكتر، لأنه كل شي مستوي. طلعوا كتير طيبين، ليكم ما أحلاهم، ما بيخبص أبدا بهالطريقة، بس تقلوا البطاطا لوحدها وهيك. وهون مع لبن وشوية خضرة. حولوا يا جماعة، أمانة أمانة حولوها. Surprise! وهيدا فيديو اليوم، إن شاء الله يكون عجبكم. الفيديو الجاي إن شاء الله حيكون عن زينة رمضان، حورجيكم شو حنزين وشو حنعمل وشو جبنا. ما تنسوا ال like والاشتراك، واكتبوا لي إذا عجبكم الفيديو بالتعليقات. يلا bye.